يا ربي على الريحة ويا ربي على التطعيمة اللي هتدوقيها دلوقتي. تطعيمة؟ بونسوار. بونسوار يا أبلة. اخبار نونا ايه؟ الحمد لله زي الفل. وعامله لنا ايه النهارده؟ قبل ما أقولك أنا هعمل إيه، قولي لي إيه الحلاوة والقمر اللي أنت فيها دي؟ يا حياتي. حبيبتي تسلميلي. ها بيف ولا تشيكن؟ هعمل لك النهارده برام حمام مخلي، حاجة كده تاكلي صوابعك وراها. يا وادي. علشان تاخدي برام مظبوط لازم يكون روابي بطعم القشطة موجود. أول حاجة نحط معلقة السمنة وننزل بالثوم. نطلع الروايح الحلوه بتاعتنا كده وننزل بعد كده عليها بالفلفل الالوان والبصل. نحط حبه فلفل اسود، شويه من الحبهان البودر، بس بقى حبه القرفه دول، رشه جوز الطيب يا ابله اوعي تنسيها، وطبعا ادام فلفلنا يبقى لازم نملح. ننزل بقى عليها بالطماطم المبشوره. وبعد ما عملنا التتبيله يا ابله هننزل بحبه الرز. يلا استعدي عشان هتاكلي حته برام بالحمام المخلي تاكلي صوابعك وراه. سيبك من صوابعي وخليكي في الرز. نشيل الرز ونبدا نعمل الحمام. هنبدأ نحط معلقة السمنة. دلوقتي بقى يا أبلة هسويلك الحمام بتطعيمة حلوة قوي. قولي لي الأول بتحبي الحمام ولا لا، وبتاكليه ازاي أصلا؟ باكله بعضمه كده بس من غير ريش. نحط توابلنا الحلوة وادي شوية القرفة ومعاهم حبة فلفل حبة ملح. نروح نازلين بالحمام، والحمام دوت مسلوق ومخلي. خلصنا تسويحة الحمام ويلا بينا نشوف فاضل ايه تاني في البراي. زي ما انتم شايفين البشاميل ده بشاميل امهاتنا. ننزل بقى بحبه جبن تظبط الدنيا خالص. يهدوا الانتظار، احنا مش هنخلص. ده لسه بقى لما نجمع البرام يا ابله هتعرفي انا جوعتك ولا لا. انت لسه هتجمعي؟ انا ممكن اكله فرد. خلاص هانت انا عارفه ان انا جوعتك. يلا بينا نجمع البرام على طول. ادي اول طبقه اهي، هنحط حبه بشاميل صغيرين كده في الارضيه، وننزل على طول عليه بحبه الرز المتبلين. شم روايحه يا ابله. احنا مش هنعدي مرحله الشم دي. ولسه هتدوقي كمان وتعرفي انا بعمل ايه بالظبط. نجيب بقى حبه الحمام، ننزل بقى بحبه البشاميل. طبعا مستغربه الميكس اللي احنا عاملينه ده يا ابله، بس لما تدوقيه هتعرفي انا عامله ايه بالظبط. كده جمعنا البرام بتاعنا، هنروح بسرعه نحطه في الفرن ونستنى لما نشوف شكله النهائي. هو لسه في فرن؟ شم جمال الطاجن يا ابله. عارفه لو قلت كلمه شمه دي تاني. طب يلا بينا بقى، تعالي دوقي الطاجن وطعمته. هاتي. عندك بتنجان معصفر؟ تعالي بقى ادوقك وليه رايك يا ابله. لا، روابي بطعم القشطه خلت الاكل تحفه. يا حبيبي المرحوم فايته كتير.